السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحة لاباس. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم هذا الموضوع اللي فايته قلت لكم في الفيديو اللي سابقا كان قبل. فبغيت نشارك معكم الفيديو ديال الكحات اللي كتجي بالنسبه كتجي للاطفال الصغار وكتجي للكبار. بالنسبه لهاد الكحه كاينه الكحه اللي كتكون على شكل كحه عاديه بسيطه، وكاينه الكحه اللي كتكون على شكل حساسيه. الا كانت مره كتكون كحه عاديه، ولكن إلا خليناها كتولي حساسية. أول حاجة غنطرق لكم الكحة اللي كتجي للأطفال الصغار، ونعطيكم شنو المشكل اللي بالضبط باعش كتجي الكحة للدراري الصغار. أول حاجة بالنسبة للكحة كتجي للدراري الصغار ملي تيكون المشكل ديال الرواح، أي الزكام كيجي للدراري الصغار. حنا كنخليو الدري هكاك فيه الرواح ما كنعالجوش داك الرواح. شنو كنخليو داك الوليد حتى تيولي عنده البلعام ديالو عامر. داك الرواح كيهبط ملي كيهبط تيكون في الحلق، كيهبط للصدر. من بعد ملي كيعمر الصدر، الطفل شنو كيكون عنده؟ غير رواح عادي. من بعد مور داك الرواح كترجع الكحة، ومور داك الكحة كترجع ارتفاع درجة الحرارة اللي تقدر تأدي بالطفل ل39 درجة. المشكل اللي هو كنخليوه حتى تيعمر الصدر، وعاد كنشوفوا السخانة كنقولوا علاش هو فيه السخانة، ما عارفينش المشكل مناش. أول حاجة اللي تلتجؤوا ليها ملي تشوفوا الوليد فيه الرواح هو ما نقدرش نقول لكم بالضبط شنو خصكم ديروا، السمية ديال الدوا ولا ربما العلاجات اللي نوريكم بعد المهم غنهضر معاكم سطحي باش ما نديرش الإشهار. أول حاجة ملي كنشوف الوليد فيه الرواح كنمشي ناخد ليه الماء ديال البحر، الماء د البحر كنمشي ناخدو من الصيدلية، كنطلب منهم ماء د البحر، كنجيب الوليد وكنرش ليه بداك الماء د البحر 4 د المرات في النهار تقريبًا. نرش في الجهة اليمين ونرش الجهة اليسار، الطريقة أنني نعسو على اليمين ونرش ليه من نعسو على اليمين نرش على الجهة ديال اليمين، ومن بعد كنقلب داك الطفل إلى الجهة اليسار وكنرش ليه على الجهة اليسار. من بعد كنخليه كيرتاح وكنهز داك السفافة، كناخدها حتى هي من الفارماسيان السورانك، سفافة وكنهزها وكنخشيلو بشوية ماشي بالجهد، غير بشوية على برا. كنخشيلو بشوية وكنبدا نسف أنا. ملي غتمشي عند مول الفارماسي نقول له عطيني السفافة ديال النيف ديال الدري الصغير. من بعد كنبقى نسف كنخرج له داك الإفرازات اللي مخبعة اللي عنده في النيف وهابطة ليه للحلق. قبل ما تهبط للحلق كنخرجها، تقدر تكون خضرا، اللون ديالها خضر، يقدر يكون. المهم أنا راه ما كيوصل ليا حتى حاجة ملي كنكون كنسف ليه. كاين واحد بحال الحكيك صغير، داك الشي اللي كتسف راه كيهبط لداك الحكيك، بحال اللي كتخويلو ما كتخليش الصدر عامر، لأن هداك الشي إلا هبط للصدر كتلتجأ للأونتيبيوتيك. حنا باش ما نلتجؤوش لهاد الأونتيبيوتيك نحضروه نردّوا البال. شي واخا يكون الطفل صغيور باقي عاد زاد، ماشي مشكل أننا نستعملوا هاد الطريقة هادي. الله يجازيكم بخير، بعدو من الأونتيبيوتيك. البنات بالنسبة للسفافة واخا ما بغيتش نقول في الأول، ولكن معليش ما غاديش نديرها لا إشهار لا والو. بالنسبة للسفافة هي هادي، وبالنسبة لهاد البلاصة فين كنسف أنا كنجبد لعندي، هادي كنخشيها له في النيفون بشوية، وكنحاول ما كنورّكش غير كنحطها بشوية وكنسف بهادي باش داك الشي اللي عنده في النيف ديالو في الحلق كيخرج، كيرجع في هاد البلاصة كيبقى هنا في هاد البلاصة مخبّع، يعني ما كيوقع والو، ما كيدخلياش أنا في حلقي. صافي من بعد كنبقى نداوم على هاد الشي بشوية، بشوية حتى ديما كنخلي له النيف خاوي كلّه كيخرج هنا. هُما الدراري الصغار ماشي بحالنا حنا كنقدروا نفرّغوا، الدراري الصغار ما كيعرفوش شنو هي التفراغ. صافي المهم حنا كنعاونوهم بهادي، كنعاونهم بالما د البحر. وواحد المشكل اللي كنديروه هو أن الدراري ملي كنلقاوهم كيكحّوا، شنو كنديروا؟ كنمشيو للفارماسيان كنمشيو ناخدو لهم السيرو ديال الكحة. هذاك راه مشكل كبير أنك ملي كتاخدي لهم السيرو ديال الكحة، راه مشكل كبير. علاش؟ شتي الكحة ملي كتجي للأطفال راه هي بالعكس هذيك عطاها لنا الله سبحانه وتعالى، كتساعدنا باش كنفرّغوا. بالنسبة لداك الكحة ملي كنفرّغوا كتعاوننا. لاحظ غير حنا الكبار ملي كتكون جالس ومريض وضربك البرد، ملي كتكح راه حاجة كتمشي كتفرّغ داك الشي الإفرازات اللي عندك فيها البكتيريا الفيروسات، كتفرّغها في لافابو. الدري الصغير راه ما كيعرفش، يعني خصنا نعاونوه بهاد العلاجات اللي عطيتكم أنايا ديال الدار. ونفس الوقت ما كنمشيش ناخد ليه السيرو، حيت ملي كتاخد السيرو ديال الكحة أنت راه كتحبس ليه داك الكحة اللي غتخليه يفرّغ، وداك الشي داك البكتيريا الفيروسات راه كترجع للصدر. شنو خصنا نديرو؟ غنمشيو للفارماسيان غناخد مكمل غذائي اختصاصي يكون مختص في الكحة. كنمشي للفارماسيان كنقول له عافاك عطيني مكمل غذائي هو مصوب بالعسل النحل، يعني ملي كنعطيه للوليد حتى هو كيعاون كيفرّغ. صافي ونكمّل بهاد الطريقة ديال السفافة باش ما كيجيش الكحة. وبالنسبة للطفل الصغير أنا كنصحكم من الوقيته اللي تكون فيه الكحة كتروا من السوائل الساخنة ولا غير الماء كتير، يشربوا الماء بزاف.
تاخد بالنسبة لسوائل الطفل كتهز الماء، كتعطيه الماء يشرب بزاف، ولا كتعطيه الشوربة، بحال دابا شوربة ديال إلا كان عنده 6 شهور الفوق كتعطيه شوربة ديال الخضر، ولا كتعطيه إلا كان فوق العام كتعطيه السميدة، حتى 6 شهور الفوق يمكن لك تعطيه السميدة كتكون سخيخنة، كتعطيه الخضرة منوعة، نوع ديال شي خضرة ومع شوية زويتة بلدية راه مزيانة راه تتهمّد الصدر. يمكن لك تعطيه عاوتاني داك عين الجراد أي الكروية، كتهزي تغليها في الما وكتشربيها للوليد بوحديتها وكينعس، هذه هي الطريقة اللي متينة، متينة. وبالنسبة للطفل اللي تيكون كبير شي شوية وزايد في السن، عنده تقريبًا عام ونص، عامين، اللي كتلقاه بحال دابا ناعس في الليل حتى كتلقيه كتفاجئي أنه عنده سخانة، ولكن راه كنتِ كتسمعي أنه كيكح وما ديتيهاش فيه. نقدر ننصحِك بواحد النصيحة اللي هي متينة، اللي غادي تنفعك بزاف، هي أنكِ غادي تاخدي التومة. بالنسبة للتومة كتاخديها وكتخلطيها، كتهزيها كتحكيها وكديرها في واحد المقيلة، وكديري معاها واحد المعلقة ديال زيت الزيتون وشي شوية ديال الكمون مطحون، إلا كان الكمون ديال الدار من الأحسن، وكتهزي كتسخّني وكتخلي داك الزويته كتطلق، صافي كطفي عليها وكتخليها كطلق حتى تدفى، ماشي سخونة، كتخليها حتى تدفى، كتهزي ديك المعلقة وكتعطيها للوليد، ولكن راه مباشرةً خص يكون عندك واحد نص كاس ديال الماء دافي وواحد الطويصة فين غادي يخرج داك سميتو اللي غادي يرد حاشاك، ديك الساعة ملي كتعطيه داك المعلقة كيشربها راه ديك الساعة راه هو كيتروّع، تقدر تعاونيه بالما، تقدر تخليه يرد، ملي كيرد حاشاك راه كيفرّغ داك الشي اللي عنده في الصدر، راه التومة هي الدواء العلاج الحقيقي ديال الطفل، راه هي اللي هي راه أنتيبيوتيك راه كتعالج الأطفال الصغار، وبالنسبة للكبار غنرجعوا بالنسبة للكبار اللي هي ضرورية هاد الطريقة ديال السُّعال أو الكحة اللي كتجي للناس الكبار. ملي كتجيهم كتكون حتى هي على شكل حساسية أو الكحة، السُّعال أو الكحة، بالنسبة للكبار ملي كتكون جاتهم راه عادية بالنسبة لحنا الكبار كنعرفوا نفرّغوا، ولكن المشكل شنو هو، هو أننا خصنا نكتروا من السوائل، نقدر نهز الزيت ديال هذا اللي هضرنا عليه عين الجراد أي الكروية ونشربها سخونة، نقدر عاوتاني نكتر من الماء بزاف، وملي بغي ننعس كنهز زيت ديال السمسم أو زيت الزيتون وكنحاول ندهنها على صدري. وصافي ونكتر غير من السوائل، وملي نبغي ننعس هكا في الليل، واحد الطريقة اللي هي خطيرة للناس الكبار، كنهز واحد مقلة كندير فيها شي شوية زيت الزيتون، كنحك عليها الزنجبير أو شوية سكينجبير إلا كان عندي ديال الدار عادي، كندير شي شوية د الكمون، وبالنسبة كنفقس بيضة، زيت الزيتون، الكمون، شوية سكينجبير، وكنفقس بيضة وكنديها في ديك الزويتة وكناكلها بالمعلقة. صافي، من بعد ملي كناكلها بمعلقة صافي كنبدا ننعس، ملي كنعس راه سبحان الله العظيم كتبقى ديك الكحة كتنقص، وكناخد ديما كاس د ما سخون هادو الناس الكبار، كاس ديال الما سخون، داك الكاس اللي كناخدوه سخون كنعصّر عليه شوية ديال الحامض، ما كنديرش الحامض بوحديتو، الحامض هو سيترول ماشي البرتقال، المهم ملي كنعصّر داك شوية د الحامض وكنشربو، راه حتى هو راه كيهدّن كيهمّد، كيريّح. سمحوا لي البنات بالنسبة لداك البيضة اللي قلت لكم عليها في المقلة، ملي كندير داك الزنجبير وكندير التومة، راه هي اللي نسيتها، التومة والكمون وشي شوية ديال وبيضة كنفقسها وكناكلها. أنا متأكدة البنات أنها كتاخدوا عليها الراحة وكداوميها مدة 3 أيام، ماشي أنني غادي ناكلها دابا وغدا نصبح نقول راني ما بريتش، راه خصني لمدة 3 أيام إن شاء الله وكتبراو. كنتمنى إن شاء الله هاد الفترة هادي هي الفترة ديال البرد، راه لا بليبار ديال الناس كنسمعوا أنهم كيعانيو من هاد الكحة. البنات تبعوا هاد الطريقة، حاولوا تفادوا داك أننا هاد المريض نلتجأ للصيدلية ناخد الأونتيبيوتيك، راه الأونتيبيوتيك بنادم راه كتجيه الكحة 3 د المرات في العام، يعني واش 3 د المرات في العام حنا غنبقاو نشربوا هاد الأنتيبيوتيك، حاولوا تلتجؤوا شي حاجة طبيعية وما كضرش. البنات بالنسبة للي عنده لا غريب اللي كيحس براسو ماشي غير فيه الكحة، فيه الكحة، عظامو واكل العصا، فيه الترويحة، واحد الطريقة أنك غتهز الزعتر، تقدر تهز الزعتر أنك ديرو بحال غتبخّر، غتشم، غتخليه يغلى، غدير واحد الكاسرونة وغدير فيها داك الزعتر، ولا غادي دير فيها داك الكاليتوس، وملي كدير كل حاجة بوحديتها ما كتخلطش، ولا الخزامة، من بعد ملي كتغلي داك الماء كتكب هاداك العشبة وكطفي البوطة وكتغطيه، غير كتخلي شوية فوار كندير واحد الفوطة على راسي وكنحاول نشم داك الشي فنيفي، صافي وكنحاول داك الشي راه كيساعد وكيهدّن، وشربوا شي حاجة سخونة، السميدة، الذرة، أي حاجة مطحونة شربوها سخونة، لقيتو بلا حليب، غير زيت الزيتون والكمون وشربوها والثومة تكون محكوكة وكتلقاو الراحة. كنتمنى هاد الفيديو إن شاء الله يعجبكم، تنتمنى أنكم ما تنساونيش تشجعوني بالمزيد، وإن شاء الله نعطيكم الفيديوهات اللي هُم طبيعيين ومجربين وناجحين 100%. البنات تهلاو في راسكم، مع السلامة.